وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله ما شاء الله ما شاء الله. والله الذي لا إله إلا الله ما شاء الله ما شاء الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. سبحان الله. ما شاء الله. هو ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك
ما شاء الله سبحان الله. الملك القدوس السلام المؤمن سبحان الله. المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. ما شاء الله. الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سبحان الله. هو الله الخالق البارئ المصور. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
صدق الله